السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو تصحيح ديال الفرد الثالث بروميير أسي بيوف. دونك نبداو بليكزارسيس 1. دونك ليكزارسيس 1 عندنا واحد لا دروات وطالبين منا نترجمو هذيك الجملة نكتبوها يعني بالرموز أولا نكملو المفهوم اللي ناقص. من بعد غنمشيو نخدمو ليكزارسيس 2 عطينا فيه complété par appartient ou n'appartient pas، يعني هنا غادي نكملو بغير بهاد الرموز ينتمي أو لا ينتمي. من بعد place les points، place un point E avec E appartient à MN et E n'appartient pas à KL، يعني à la demi droite KL. هنا قالك نشأ ليا النقطة E بحيث E كتنتمي للمستقيم MN و E لا تنتمي إلى نصف المستقيم KL. من بعد غنمشيو نشوفو l'exercice 3. trace en bleu une droite séquente à chaque segment، يعني هنا قالك أنشئ بالأزرق واحد المستقيم يقطع كل قطعة من هاد الثلاث قطع اللي عاطينا et envers une droite perpendiculaire à chaque segment، وبالأخضر غتنشئ ليه واحد المستقيم عمودي على كل قطعة من هاد ثلاثة ديال القطع اللي عاطينا. من بعد في l'exercice 4 complété par inférieur supérieur ou égal، هنا قالك غتكمل لي هذاك الفراغ اولا غتعمر لي هذوك الفراغات بالرمز المناسب، يعني اصغر اكبر او يساوي. دونك نبداو على بركه الله. l'exercice 1 لو بوين بي، شوفوا هاد الشكل اللي عندكم هنا. دونك عندكم واحد لا دروات اولا واحد المستقيم دي وعندكم لي بوين ا بي سي اي اش اولا النقط ا بي سي و اش. الوغ في la phrase الأولى le point B appartient à la droite D، قالك النقطة B تنتمي إلى المستقيم D. on note يعني نكتب شنو غادي نكتبو. إلا بغينا نكتبو بالرموز دونك B هي نقطة، يعني كنكتبها هكا بوحدها تكون بلون مغاير. دونك B غنكتبها بوحدها هكا. من بعد ينتمي أولا تنتمي غنكتبها بالرموز. الرمز ديال ينتمي بحال هكا، ينتمي إلى المستقيم دي. المستقيم تنديرو بين قوسين، ديما المستقيم تنديرو بين قوسين. من بعد لو بوين H n'appartient pas à la droite D، إلا شفتو النقطة H هنا ما تنتميش للمستقيم D. الوغ شنو غادي نكتب؟ غنكتب H يعني نقطة نكتبها بوحدها، لا تنتمي يعني ما كتنتميش، كنكتب نفس الرمز ديال ينتمي وكندير واحد الخط عليه، يعني لا ينتمي أو لا تنتمي إلى المستقيم D. مستقيم ديما تنديرو بين قوسين. les points A, B et C appartiennent à la droite D، قالك هنا النقط A, B و C تنتمي إلى المستقيم D. on dit que A, B et C sont، alors نقول أن A, B و C هي نقط مستقيمية، يعني إلا كانوا عندي النقط كينتميو لنفس المستقيم كنقول أن هاد النقط نقط مستقيمية. دونك شنو غادي نكتبو sont alignés. alignés هي مستقيمية alignés. Alors on passe à l'exercice 2 complété par appartient ou n'appartient pas. دونك عندنا واحد الشكل غادي نشوفو كل نقطة واش كتنتمي ولا ما كتنتميش، يا اما المستقيم او قطعة او نصف مستقيم. دونك فاش يكون عندي معقوفتين تنعرف ان هذه قطعة. فاش يكون عندي اقواس تنعرف ان عندي مستقيم. فاش يكون عندي معقوفة وقوس او لا كروشي وبارونتيز شنو تنقول هذا نصف مستقيم. دونك هنا قال لك ك مع القطعة MN او لو سيغمون MN. شوفوا معايا لو سيغمون MN هي هادي. دونك لو سيغمون MN هي هادي. قال لك واش ك واش كتنتمي ولا ما كتنتميش. دونك لاحظوا القطعة MN ك كاينه الوسط ديالها، يعني كتنتمي للقطعة MN. دونك شنو غادي نكتب appartient. من بعد L نفس القطعة MN، واش L كتنتمي للقطعة MN. شوفوا L فين بقات، دونك ما كتنتميش للقطعة MN. ها هي القطعة MN، هي هاد المسافة من هنا حتى لهنا. دونك L جات خارجة على القطعة MN، يعني غنكتب لا تنتمي.
إي النقطة إي بالنسبة للقطعة MN. دونك النقطة إي جات من هنا، يعني ما كتنتميش للقطعة MN. نكتب لا تنتمي. قالك هنا النقطة ك مع المستقيم MN، عندي لي بارونتيز يعني كنهضر على مستقيم. دونك المستقيم MN راه هو هذا كامل. هذا المستقيم هذا راه ممكن نسميه MN، ممكن نسميه IK، ممكن نسميه IL ولا KL ولا NL ولا ML. يكفي انني نختار جوج النقط كينتميو لهذا المستقيم باش نسميه السميه اللي بغيت. دونك ك هنا ك عندي هنايا يعني كتنتمي للمستقيم MN، وكنكتب تنتمي. ال حتى هي عندي في المستقيم MN، دونك نكتبو تنتمي. اي حتى هي في المستقيم MN، وكنكتب تنتمي. من بعد عندنا ك، واش كتنتمي لنصف المستقيم MN ولا لا؟ دونك نصف المستقيم MN، شنو تيعني نصف المستقيم MN؟ الجهه اللي كتكون عندي فيها المعقوفه هي اللي كيبدا منها داك نصف المستقيم، يعني هو الاصل ديال نصف المستقيم. دونك النصف المستقيم تيبدا من MN، يعني هاد النصف المستقيم تيبدا من هنا وتيمشي حتى للنهايه ديال هاد المستقيم. دونك MN فين عندي ك؟ عندي هنا، يعني كتنتمي لهاد النصف المستقيم. ال واش كتنتمي للنصف المستقيم MN؟ حتى هي عندي، دونك تنتمي. و اي واش كتنتمي للنصف المستقيم MN؟ شوفوا منين تيبدا من هنا وحنا غاديين. دونك اي النقطه اي ما عنديش في هاد الجهه، فين عندي في هاد الجهه اللي من هنا. دونك ها هي النقطه اي، يعني ما كتنتميش للنصف المستقيم MN. غنكتب لا تنتمي. من بعد عندنا ك، واش كتنتمي للنصف المستقيم NM. شوفوا معايا نصف المستقيم NM العكس ديال MN، يعني تيبدا من N وحنا جايين لهنايا. دونك واش ك كتنتمي لهاد النصف المستقيم؟ دونك ك عندي يعني شنو غادي نكتب؟ تنتمي. من بعد L واش كتنتمي للنصف المستقيم NM؟ شوفوا نصف المستقيم NM تيبدا من هنا وتيمشي. دونك L فين عندي في الجهه الاخرى. دونك بقات لينا اي واش كتنتمي للنصف المستقيم NM. دونك ها هو نصف المستقيم NM هو هذا كامل، دونك تيبدا من ان وحنا غاديين. دونك اي كاينه في هذا النصف المستقيم، يعني غنكتب تنتمي. دونك هنا place un point E avec E appartient à la droite MN et E n'appartient pas à la demi-droite KL. دونك لا demi-droite KL هو هذا نصف المستقيم KL، يعني كيبدا من K وتيمر من L. دونك نصف مستقيم يعني محدود من هاد الجهه وغير محدود من الجهه الاخرى. دونك يعني او نحطها فيما بغيت في هذا المستقيم من غير هاد الجهه اللي من هنا، يعني اللي فيها نصف المستقيم KL. يعني ممكن نحط او هنايا، ممكن نحطها هنا، ممكن نحطها هنا، ممكن نحطها هنايا، ولكن في هذا نصف المستقيم ما غاديش نحطها. علاش؟ حيت عطاني او لا ينتمي او لا تنتمي الى نصف المستقيم KL. دونك او غادي تحطوها فيما بغيتو، ممكن نحط او هنايا، ممكن نحطها هنايا، اولا ممكن نحطها هنايا. دونك هادو كلهم هاد النقط كلهم الا بغيت نحط فيهم او غادي تكون الوضعيه صحيحه. من بعد غنمشيو ليكزارسيس 6. tracer en bleu une droite séquente à chaque segment et en vert une droite perpendiculaire à chaque segment. دونك هنا غادي غنشئو بالزرق واحد المستقيم يقطع كل قطعة. يقطع يعني يكفي انه تيقطع كيفما بغينا نشئو كنشئوه. يقطع يعني ما عنديش شرط هنايا. droite et envers une droite perpendiculaire. donc perpendiculaire يعني خصها تكون عندي زاوية قائمة، يعني غادي ننشئ العمودي لهاد المستقيم على كل قطعة.
من بعد ندوزو ليكزارسيس 4. دونك هنا كومبليتي باغ انفيريور سوبيريور و ايغال. دونك هنا عندي زائد 8 مع زائد 1، عددين عندهم نفس الإشارة موجبين، يعني الكبير هو اللي بعيد على الصفر. دونك زائد 8 كبر من زائد 1. عندي جوج و عندي ناقص 5. ديما فاش يكون عندي عدد موجب و عدد سالب ديما العدد الموجب سيكون أكبر من العدد السالب. دونك مكتحتاجش للتفكير. ناقص 60.2 ناقص 60.200. هنا كيفما تلاحظوا عندي العدد الأول بحال بجوجهم سالبين، فاصلة وعندي جوج. هنا عندي أصفار، الأصفار ما تتعتبرش مور الفاصلة، يعني هاد العدد يساوي العدد الثاني. من بعد عندي ناقص 3.7 مع 4.1. هنا عندي عدد سالب وهنا عدد موجب، يعني العدد السالب ديما تيكون صغر من العدد الموجب. وعندي هنا ناقص 5.21 ناقص 6.23. هنا فاش يكونوا عندي عددين سالبين تنشوف الوغ اللي تيكون بعيد من الصفر هو اللي تيكون صغير. يعني هنا ناقص 5.21 وعندي ناقص 6.23. دونك بجوجهم سالبين غنشوف الأبعد على الصفر. دونك اللي بعيد على الصفر هو 6.23، يعني هذا العدد كبر من هذا. ديما اللي تيكون صغير أو اللي تيكون قريب من الصفر هو اللي تيكون أكبر. هذه في الحالة ديال الأعداد السالبة.